يا ريتني اجي الاردن. تعرف ليش؟ تعال الاردن وقعدك جنبي على الكرسي هان. اسمع، يا ريتني اجي الاردن لاجيب لك هديه معي. تعال بدي اطعميك شعبيات. انا جايب لك شعبيات حبيبي. حبيبي دعبول، بدك شيء يا روحي؟ حبيبي بدي اياك. بدك يعني؟ ما بتتحمل. ايه؟ ما بتتحمل. والله انت اللي ما بتتحمل. والله ما بتتحمل، والله العظيم، والله العظيم. احبك يا man. اموت عليك. احبك واحب عيونك. اموت عليك وانت فاتح تمك وعم تضحك. بس هاي تعرف ليش لابسها؟ بتشوف كل شيء تحت الاواعي. الشيء؟ اوه انت بنت، معناته ليش حطيت ايدك هون فوق تحت؟ فشرت لك؟ فشرت. هلا والله يمان، كيف حالك؟ هلا بالحبيب، كيفك يا دعبول؟ وانا البس نظارة عشان ما تتنمرش على عيوني. حلو، بالذبذبات وطقطقة ومزح، صح؟ مزح مع العيال. شلونك دعبول؟ والله حبيبي يا مانو، شو اخبارك يا مانو؟ والله تمام، كأنه نظارات لابسه انت، نظارات نسوانية. بس لابقين لك، لابقين لك، لابقين لك. جيبها إلك، لا إلك. لا لا والله بس لابقين لك، لابقين لك. مهند ارحب. ايه شو اخبارك؟ والله حبيبي، بس هاي تعرف ليش لابسها؟ بتشوف كل شيء تحت الاواعي. الشيء؟ اوه انت بنت، معناته ليش حطيت ايدك هون فوق تحت؟ فشرت لك؟ فشرت. ايه معلم، جاي على بالك تلعب؟ ايه؟ العب. جاي على بالي العب. لا انت عم تقول بدك تلعب. ما انت دائما بتجي هيك تبعت لي ونلعب. حبيبي انت جيتني مشان تلعب. يا سيدي هان ملعب وهناك ملعب، وين ما بدك بنلعب. يلا سمينا ملعب، تفضل، جولة ولا جولتين؟ تفضل، ايش بدك انت؟ ترى انا اليوم ما حدا عم بيقدر لي، شو اسمه؟ دعبول. اليوم ما حدا عم بيقدر لي ابدا. ما حدا. دير بالك. تفضل. قلبي اذا الكل ما قدر لك دعبول بقدر لك. تعال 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 حبيبي تعال. شباب كبسوا وشيروا. تعال يا روحي. شباب كبسوا وشيروا، فرجوا قوة التكبيس. ها بس طالبكم طلبة، تفرجوا قوة التكبيس. okay يلا يلا. واحد، اثنين. شباب ما في داعي اطلب صح؟ ثلاث. اسمعوا لي هالغنية شباب، هاي الغنية جديدة والله عجبتني. اسمعوا لي هالغنية، معلش تكبيس رومانسي، تكبيس رومانسي شوي شباب، ما عندي رزان ما لحقت اضيفه والله. اسمعوا لي هالغنية، الله الله، وين اورجيكم التكبيس؟ هي نحن نعسانين. كأنه قالوا كلمة. You are my enemy, my enemy, you are my enemy. I see who you are, you are my enemy, my enemy, you are my enemy. Oh, you are my enemy. يا رب يا رب يا رب يا رب. اوه بدها صدر، بدها صدر، بدها صدر. 20 بالدقية شمال صدر. يا رب 4 حيطان وصدر شباب، 4 حيطان وصدر، 4 حيطان وصدر شباب. يا رب وين بده يورجينا قوة التكبيس؟ ولك وين قوة التكبيس حبيبي؟ نحن هلا تكبيسنا ونحن نعسانين بعد ما نملوا ايدين الشباب 20 مليون تكبيسة بكل البث. لك يا اخي والله مو طبيعيين انتم، والله مو طبيعيين، اقسم بالله والله العظيم مو طبيعيين. 20 مليون تكبيسة بعد راسي والله. ميمي اخر الليل يا زلمة، مش فاتح لكم كباريه اخر ليلة وصلكم ميمي. ليش عندي شحن؟ ما في الموبايل. حبيبي. يا يمان. سلامتك حبيبي، خير ايش صاير معك؟ ولا شيء. سلامتك من الآه. يا حبيبي يمان، شو سكورات وقلت يمان وما فيش حدا قادر، هذا هو سكورك؟ ما انت قلت لي تعال نشوف جوة التكبيس وما شفنا منكم شيء. هسه انسى التكبيس يا قلبي، هسه انا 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 انت هيك، انت هيك يعني انا اذا بفلت اللي عندي مصيبة. ايش بتساوي؟ اذا يعني اذا بحكي لهم انطلقوا اللي عندي مصيبة بتحل على راسك. يا لطيف، بحكي لهم بالله. انت بتعرف اذا برفع اصبع زي هيك شو بصير؟ شو بيصير؟ نجوم الظهر بتشوفهم بالليل. وانا جاي على بالي اشوفهم. قول والله. والله. ارجو شباب. عجبتك؟ والله كثير. طب ما عم نشوف شيء. ايه؟ ما عم نشوف شيء. وعندك عيون عشان تشوفين يا هو. طب اسمع، تفرج هلا انت راقب وشوف شو راح يصير عندي. جاهز؟ يلا. تفضل. يلا. شفت شيء؟ دقيقة شوي، شفت شيء؟ لا. طب اسمع اسمع. دقيقة شوي، شفت شيء ولا لا؟ لا زتوني، اسمع. هلا بتحس. جعفري! شباب جعفري! ديروا بالكم بس في الوسط بيربح. يلا الجولة الثانية عادي اللي عندك. جولد ليكس. تكبيس. جولد اكس ولد MG. لك والله مالك محرز. تعال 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 حبيبي. كبسة كبسة. عامل لي فيها فايكنج سحب لي شو اسمه. تعال حبيبي تعال. عادي العبرة في الخواتيم. سمعناها كثير كثير، سمعناها هاي العبرة في الخواتيم. والله العبرة بالخواتيم يا مان. والله العبرة مو بالخواتيم. ولا العبرة بشو؟ العبرة عنا. ارجينا. راح ارجيك هلا، راقب وشوف التكبيس. طب اسمع، عاد اقول لك شغله. دلي. هاي الجولة ما راح تاخذها. ليش؟ أو اسمع. في خيارين بهاي الجولة. تفضل. يا اما اخذها يا اما اخذها خاوه. اوه حلو حلو، بحب انا الاكشن. طيب في عندك خيار واحد وبندوره واحدة وجيب انه نعمل. عندك خيار واحد انه تستسلم، لانه هي الجولة ما بتخلص الا هي النا. وروح عمي روح، شيل شيل حبيبي شيل. شباب يا رب شباب. حوتين حوتين افتح ال double صح، حوتين افتح ال double، حوتين افتح ال double. اوه فتحوا لنا ال double شباب، فتحوا لنا ال double شباب شباب. حوتين افتح ال double. اوه على انفي يا سمح لي يا اخي ولا اخذت خاوة. لا اله الا الله، لا اله الا الله. شباب هلا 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 بالقيادي، ولك هلا محمد. شباب. عيون يمان النجار. دبل على اخر ثواني سعيد. الله ويمان النجار. لو خيروني بختار. ارحب ارحب يا القيادي ارحب. هو الاول عالتيك توك يشعل الدنيا بالنار. اخر ثواني شباب. في جحفل يا شباب، ديروا بالكم دقيقة شوي. يا رب اخر الثواني في جحفل يا شباب. الجزء الاول نشرناه، هذا الجزء الثاني. احنا اغانينا اجزاء سعيد ومشيخة ما نتعلم من الله شلون. I love you, I love you bro. شباب ايد واحدة على الجحفلة، جحفلة. يلا يا سوري واسمك غالي، نجمة وبسمة لالي، احنا القمة والاساس، واحد ناجب العالي. سعيد يا سعيد، هنودي. والله العظيم. جولدكس سناهل حبايب القلب. هات مستلمة بقى. اه دعبول. اه يا مانو. شو عاد طلعت مالك قد كلمتك؟ ايش ماني قد كلمتي؟ على اساس يا بناخدها يا بناخدها خوا. يا ما بناخذها. شو؟ بس تعرف ليش اليوم ما اخذناها؟ ليش؟ اجبر بخاطرك هيك يوم. والله ضحكتني، والله ضحكتني. ان شاء الله يا رب. بحب اشوفك مبسوط بس ما بحب غيري يبسطك. اسمع. اه. يا ريتني اجي الاردن، تعرف ليش؟ تعال الاردن وقعدك جنبي على الكرسي هان. اسمع. نبث انا وياك. يا ريتني اجي الاردن لاجيب لك هدية معي. تعال بدي اطعميك شعبيات. انا جايب لك شعبيات حبيبي. تعال أطعميك شعبيات. حبيبي دعبول، بدك شيء يا روحي؟ حبيبي بدي اياك. بدك يعني؟ ما بتتحمل. ايه؟ ما بتتحمل. والله انت اللي ما بتتحمل. والله ما بتتحمل، والله العظيم، والله العظيم. احبك يا مان. اموت عليك. احبك واحب عيونك. اموت عليك وانت فاتح تمك وعم تضحك. بدك شيء حبيبي؟ اموت عليك وانت فاتح ايديك. السلام عليكم، السلام عليكم، السلام. يا لطيف.